عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في cuisine خلود. ان شاء الله تكونوا الناس الكل بخير يا ربي. دبرتنا لليوم مصلي بالعلوش باش نعملوه في الفخار، بنين يعمل الكيف، ما نحكي لكمش على الريحة قداش فايحة، نودكم ولا نشهيكم. دبارة سهلة وبنينة، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تجربوها وتقولوا لي شنيا رايكم. وزدت عملت معها خبيزات تابونة. شوفوا كلون يشهي. للمكونات عنا كعبة طماطم، قرينات فلفل، شوية بصل مقصوص وبطاطا وتريفة اللحم. من المستحسن يكون فيهم شوية عظم، يبنن على خاطر على الاخر، يبنن المصلي على الاخر. نلبسو gants على خاطر باش نمسو الفاحات بيدينا باش اللحم يتشرب الفاح مليح. نصبو شوية زيت نباتي، هنا عنا شوية ملح، شوية كليلو زعتر مرحي، شوية كركم، شوية فلفل زينة اختياري، وشوية زعتر شايح. نصبو كالفاحات على كاللحم ونبداو نحركو كاللحم بيدينا باش يتشرب الفاح. ونزيدو عليه شوية البصل ونزيدو نحركوه باش الفاح زادا يدخل في الخضرة وفي اللحم زادا باش يتشرب مليح الفاح، خاطر يبنن على الاخر اللحم. ونزيدو معاهم تريفات البطاطا. ونحركو مليح هكا الخضرة مع اللحم باش الفاح يوصل للخضرة ويوصل للحم. عندنا كعبات طماطم نقصوهم، قصوهم كما تشوفوا ابراج. وعندي عرشتين كليل اخضر ونزيدوهم شوية ماء، مش برشا، شوية باش اللحم يطيب مليح. لهنا رصفنا تريفه اللحم والخضره، تبقى كان باش نغطوه بال papier cuisson ومن بعد فوقه بال papier aluminium، نغطوه مليح، ما نحطوش papier aluminium direct راهو مضر بالصحة، ماهوش باهي. ونزيدو نحطو الغطاء من الفوق باش نضمنو اللي البخار مش باش يخرج واللي اللحم باش يطيب مليح. لهنا بعد ساعة ونص خرجناه الطبق باش نقلبو اللحم باش يطيب من الشيرات الكل، ورمينا قرينات فلفل ورجعناه نصيف ساعة. لهنا المصلي بتاعنا حضر، حسيلو ما نحكي لكمش على الريحة، هكا المنظر يشهي. ان شاء الله تجربوها ال recette يا ربي، وان شاء الله يا ربي تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديدنا، وشهية طيبة للناس الكل.